السلام عليكم تلاميذ الاعزاء. اذا هنايا عندنا واحد ليكزيرسيس تري امبورطون فيه تقريبا كلشي. يعني عندنا دي دو اف بريم ليماج دان انترفال، عندنا لا فونكسيون ريسيبروك، عندنا تي في اي. اذا عندنا تمرين شامل في هاد الفقره هذه اللي هو ليكزيرسيس 2، دائما في اطار الاستعداد للفرض المحروس. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا على هذا ليكزيرسيس فونكسيون راسيونيل. دونك عندنا اكس او كاري على اكس او كاري بلس 1. دونك اولا مونطري كو دي دو اف ايكال ار. دونك غادي نمشي نحسب دي دو اف. دونك ديما ملي كتكون عندي فونكسيون راسيونيل كيخصني اللي في المقام يكون كيخالف ليا زيرو. في المقام عندي هي اكس او كاري بلس 1. دونك هي اكس ابارتيان ا ار tel que x au carré plus 1 soit différent de 0. Donc هنايا on a x au carré plus 1 est différent de 0, c'est équivalent à dire que x au carré est égal à différent de moins 1. لاحظ معايا هذا لو كاري كنعرفوه هنا ديما بوزيتيف، وهذا موان 1 ديما نيجاتيف. اذا ان نومبر بوزيتيف راه ديما ديفيرون دان نومبر نيجاتيف. دونك هنا عندنا لا كونديسيون اللي توجور فيريفي. فوقاش كنعرف ان الكونديسيون فيريفي؟ ملي كتجيني شي حاجه اللي ديما كاينه بحال دابا نقول لك مثلا x appartient à r tel que racine de x est différent de moins 3. راه توجور فيريفي. علاش؟ لان الراسين ديما بوزيتيف وهذا ديما نيجاتيف. نقول لك مثلا فالور ابسوليت ايكال موان 1 ديفيرون دو موان 1، توجور فيريفي اكس او كاري الى اخره. يعني ملي كتجيني شي حاجه بوزيتيف ديما ديفيرون على شي حاجه نيجاتيف كنقول ان الكونديسيون اي توجور فيريفيي، وبالتالي كيكون دي دو اف هو ار. يعني ما عندنا حتى شي كونديسيون على اكس هنايا، كيكون ديما فالابل. هاد ليدونتيتي فالابل بور شاك اليمون دو ار. يعني دي دو اف ايكال ار. هادي توجور فيريفيي alors do d de f est égal à r. Voilà, خصني غير نجوستيفيها. يعني هذيك توجور فيريفي quel que soit x appartenant à r. دونك ندوزو للدوزيام كيسيون، دوزيامون. دونك خصني نحسب لا ديريفي ديال الفونكسيون. هنايا في هذا الدرس هذا نورمالمون قبل ما نشوفوا الدرس الثاني ديال لا ديريفابيليتي عندنا هذا التمرين. يعني فيه الديريفي ديال واحد الفونكسيون. نورمالمون الديريفي راكم قريتوها في السيزيام، يعني كتعتبر بريروكي ديجا كيعرفها ليليف. دونك هنا عندي يو على في. ديجا حنا نعطيكم تذكير. يو على في الديريفي ديالها هي يو بريم في موان يو فوا في بريم على في او كاري. فوالا. وحاجه اخرى، اذا كانت عندك الفا اكس اس ان بريم هي الفا ان اكس اس ان موان 1، يعني كتهبط هاد الان وكنتسنى موان 1 وكتبقى الالفا نفسها. اذا كانت الفا اكس بريم هي الفا، وإلا كانت الفا بريم هي زيرو. دونك هادو هما اللي خصني نعرف، على الاقل نعرف هادو قبل ما نشوف الدرس ديال لا ديريفابيليتي اللي غادي تحفظوا داك الطابلو ديال الديريفي كامل. دونك هنايا عندنا لا فونكسيون، قلنا فونكسيون راسيونيل يو على في. راه حنا عندنا هذه هي يو وهذه هي في. دونك سوفي دو كالكولي لا ديريفي. دونك اون ا اف بريم دو اكس égale exactement si x au carré là, x au carré plus 1 le tout prime. Donc je vais appliquer l'identité هذه. Donc c'est égal. Donc il y a x au carré prime fois x au carré plus 1 moins x au carré fois x au carré plus 1 prime. هادشي كلشي ديفيزي على x au carré plus 1 le tout au carré. Donc هذه x au carré. Donc il y a هنا نطبق هاد الاولى avec alpha égale à 1 و n est égal à 2. Donc هنا كتولي هي 2x facteur de x au carré plus 1 moins x au carré facteur كذلك هنا هي x au carré يعني 2x و alpha 1 prime يعني بحال alpha prime هي 0. donc divisé par x au carré plus 1 le tout au carré. donc هنا غادي نحاول نشر. donc هي 2x à la puissance 3 plus 2x moins 2x à la puissance 3. je vais simplifier par 2x à la puissance 3. donc il reste exactement l'identité demandée. Donc il y a 2x quel que soit x appartenant à r, 2x avec x au carré plus 1 le tout au carré. و هادشي راه valable quel que soit x appartient à r. فوالا حنا وصلنا لداكشي اللي مطلوب منا. دابا ثانيا قال لك دغيسي لو طابلو دو فارياسيون دو اف. دونك طابلو دو فارياسيون توجور عنده علاقه مع ديريفي. ملي كتكون ديريفي بوزيتيف على واحد الانترفال كتكون لا فونكسيون كرواسونت تزايديه. ملي كتكون ديريفي نيجاتيف كتكون لا فونكسيون ديكرواسون. وإلا ما عرفتش انني نحكم عليها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف
كنشوف شكون كتحكم في لو سيني. لاحظ معايا مزيان اف بريم دو اكس، دونك هي 2 اكس اكس او كاري بلس 1 او كاري. ما غنهضروش مع المقام، المقام راه كلير انه بوزيتيف، اكس او كاري بلس 1 او كاري هذيك بوزيتيف. دونك الفوقانيه عندي 2 اكس وعندي اكس ابارتونون ار، دونك هنا الا خديتي اكس مثلا ايكال 1 غادي تعطينا 2، زي اكس ايكال موان زاد تعطينا موان 2، يعني هاد 2 اكس ما معروفاش الاشاره ديالها. دونك اللي كتكون الاشاره ديالها ما معروفاش هي اللي كنقول كتحكم في الاشاره. دونك غادي نكتب لو سيني دو اف بريم، دونك نمسح هاد الاولى. لو سيني دو اف بريم اي سولوي، دونك هنا دوزيامون ديما هاد دغيسي لو طابلو كنمشي نشوف لو سيني دو اف بريم. دونك لو سيني de f prime de x est celui يعني هو ديال est celui de x 2x. خذوا كاع 2x كامله، هذيك اللي كتحكم في الاشاره ديما كنحطها ايكال 0. دونك 2x ايكال 0 ça veut dire que x ايكال 0. دونك غادي ندريسي الطابلو دابا واضح لان الجلسه ديالها كتحكم في لو سيني صافي ساليت. دونك غندريسي الطابلو دونك ندريسي الطابلو واضح. دونك هنايا كتكون اكس، هنا موان لانفيني حتى بلس لانفيني ماشي ديما على حساب لو دومين دو ديفينيسيون. عندنا لو دومين هو ار، دونك سانيول اون زيرو، دونك هنايا اف بريم وهنايا اف، دونك هنا سانيول اون زيرو. لاحظ معايا هنا سانيول اون زيرو، دونك هنايا ديما هادي ا اكس، ديما كتكون عندي ا اكس بلس بي، ا اكس بلس بي لو سيني ديالها ديجا شفتوها هي موان بي على ا، هنا ا اكس بلس بي. دونك هنا كدير لو سيني كونترير دو ا، وهنايا السيني دو ا، يعني عكس اشاره ا هنا وهنا اشاره ا. فوالا دونك هنايا السيني كونترير وهنا السيني دو ا. السيني كونترير هو موان لان هي دو، دونك هنا موان وهنا بلس. دونك هنا لا فونكسيون راه ديكرواسونت وهنا راها كرواسونت. ومن بعد كتحسب لي ليميت او فازاج دو لانفيني دو فونكسيون راسيونيل. ملي كتكون فونكسيون راسيونيل بولينوم على بولينوم كناخذ اكبر دوغري على اكبر دوغري. حيت هنا اكبر دوغري هو اكس او كاري وتحت اكبر دوغري هو اكس او كاري، اكس او كاري اكس او كاري هو 1 وحتى هنايا هي 1. دونك هنا ما عندنا حتى شي مشكل، هنا راه واضحه ان هاد الفونكسيون راه بيغ. لاحظ معايا اف دو زيرو لان حنا ماشي البروبليم ديالنا نحسبوا لا فونكسيون بيغ. دونك الهدف ديالي هو نحسب هاد الشيء هذا اللي عندي هنا. دونك هنا اف دو زيرو يسوفي دو كالكولي اف دو زيرو سي زيرو. فوالا دونك ديكرواسونت في الانترفال موان لانفيني زيرو وكرواسونت في الانترفال زيرو بلس لانفيني. حداها عطاوني كالكولي لي زيماج ديال لي زانترفال. هاد لي زيماج حنا كنا شفنا واحد الطابلو، عاودوا تفرجوا في لاشين راني حط لكم صوره مجال البداله المتصله بالعربيه. يمكن لك تولي تشوفوا واحد الطابلو راه داير لكم تما ديال جميع الحالات. دونك هنا نمشيو نحسبوا اف ديال موان لانفيني زيرو، اف ديال موان لانفيني زيرو. دائما هاد اف موان لانفيني زيرو غنمشي نشوف موان لانفيني زيرو لا فونكسيون ديكرواسونت، يعني هادو لوغدر ديالو ما يتقلب. فوالا دائما ملي كيكونوا هادو مسدود، كتكون مسدوده مثلا كندير ليماج، ولكن اللي كانت محلوله كندير ليميت. فوالا دونك هنايا بما انهم بجوجهم محلولين، دونك هنا ندير هي لا ليميت في الزيرو، وهنا لا ليميت موان لانفيني ديال اف دو اكس بيان سور ديال اف دو اكس. غير خصني نعرف هنا واش زيرو بلس زيرو موان. كي غندير نعرف غنشوف هنا غنوقف ديما هنا بحال غنشوف هاد الجهه اللي فارغه، وهنا بقات لي الزيرو على اليسار. لاحظ على اليسار ديالي، دونك هنا غندير زيرو موان. تري فاسيل دي طريقه واضحه. دونك هي غادي ندير ليميت في زيرو موان بحال هي ليميت، دونك كتساوي زيرو، دونك هي زيرو والليميت في موان لانفيني سيكون على 1. فوالا دونك ليماج ديال الانترفال موان لانفيني زيرو هي زيرو 1. دابا غنمشي نحسب ليماج ديال الانترفال اف ديال زيرو 1، ليماج دو زيرو 1. لاحظ هنا راه سومي اوفير، دونك هنا في زيرو 1 لاحظ هنا كاين الان لا فونكسيون راه كرواسونت في هذا المجال هذا، يعني غادي تحافظ هذه على لوردر. هنا بما انها محلوله من هنا مسدوده من هنا، دونك غندير اف دو زيرو، وبما انها هنا محلوله غندير لا ليميت في الواحد اف دو اكس. كذلك راه الان راه جايه على اليسار، دونك واحد موان. دونك هنا اف دو زيرو راه حسبتها هي زيرو، والليميت في الواحد ليميت ماشي تعوض مباشر، واحد على جوج باينه، واحد ولا واحد زائد واحد، دونك هي ان دو. فوالا دونك هذا هي دي كيسيون باش تذكروا صوره المجال. كيكون في الفرض بعض المرات كنعطيو الكلام نحسب ليا باش نشوف واش يعني ديجا كيعرف دي كونيسونس في الكور، واش قرا التلميذ الكور ديالو مزيان وفهمو ولا لا. دونك دابا ندوزو للكيسيون الثالث، وهو اون بوز جي دو اكس تيكال اف دو اكس. عطاونا لا ريستريكسيون اللي كتسمى لا ريستريكسيون، بالنسبه لنا السيونس ما طرا يفهموها مزيان. لا ريستريكسيون يعني اقتصرنا على هذا المجال هذا، عاودنا نخدموا على نخدموا على هذا المجال.
وقال لك مونطري كو جي اون فونكسيون ريسيبروك ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. دونك غادي نحاول نجاوب عليها. دابا حنا عارفين هنايا ان الفونكسيون هذيك كرواسون هنا الى اخره، يعني عندي هاد لي كونيسونس كلهم خصهم يكونوا في الدماغ. دونك غادي نمسح هاد البارتي هادي باش نحتفظ دائما بالاكزرسيس. نتوما دائما قبل ما نجاوب انايا على شي سؤال وقفوا الفيديو وحاولوا تفكروا فيه وعاد كمل، ماشي مباشره تشوف الاجوبه كيفاش، يعني حاول توقف الفيديو الى اخره. دونك ثالثا اون بوز عطاونا جي دو اكس اكزاكتومون هي اف دو اكس، يعني جي دو اكس هي داك اكس او كاري على اكس او كاري بلس 1، ولكن عطاونا الدومين بدلوه يعني من مولا انفيني لزيرو. فوالا هذا هو الدومين. هاد لا فونكسيون ديفيني غير على هاد الجي هادي. قال لك مونطري كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك، يعني بين لنا اف تقبل داله اصليه، داله عكسيه. دونك باش نحدد ان اف كتقبل داله عكسيه خصها تكون متصله ورتيبه، يعني كونتيني ستريكتومون مونوتون. ما معنى كونتيني؟ يعني كونتيني على الانترفال. لاحظ معايا لا كونتينيتي على انترفال، وغندرس لا مونوتوني. لا مونوتوني يعني خصني نبينو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. حنا ديجا قلنا اف هي الجي، الجي هي اف هاد الانترفال، دونك il suffit d'appliquer داك الشيء القديم. دونك غادي نبدا بلا كونتينيتي دو جي، كونتينيتي دو جي كتكتبوها هكا باش لان pour que f soit admet une fonction réciproque, il suffit que هاد الفونكسيون هادي جي تكون كونتيني ستريكتومون مونوتون، يعني كدير جوج د الحوايج، كدرس لا كونتينيتي ولا مونوتون، يعني ديما كتب لا كونتينيتي دو جي باش كيجي داك الشيء منظم. فوالا دونك الجي عندنا راها فونكسيون راسيونيل. دونك غنكتبو puisque f g est une fonction rationnelle, alors elle est continue sur chaque intervalle inclus dans son domaine de définition. يعني على R، يعني l'intervalle R راه هو الدومين دو ديفينيسيون. alors elle est continue sur R. voilà en particulier انا مبغيتش لا كونتينيتي كامله، en particulier sur l'intervalle exactement moins l'infini 0. دابا غنشوف monotonie de G. monotonie de G. On a déjà montré que f décroissant sur moins l'infini 0. D'où G a décroissant sur moins l'infini 0. D'après le tableau de variation. De f précédent. Voilà. Donc, la continuité, la monotonie, il suffit d'écrire فهاد l'exercice هذا. هاد السؤال خصني غير نكتب فقط، كتبنا حللنا فقط. دونك دو جي ادمي، يعني راه عندها واحد الفونكسيون ريسيبروك. جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اللي كتسمى جي موان 1 سور، يعني ديفيني على جي افيك. دونك هو قال لك داك جي ا ديتيرميني، داك الجي كيكون هو ليماج ديال الدومين ديفينيسيون ديال الفونكسيون اللي غنحسبوا لها فونكسيون ريسيبروك. دونك الدومين ديفينيسيون هو هذا طالع ولا فيني زيرو. دونك هو اف هو جي دو اي، جي ديال اي ديال هاد الكيسيون راه كيكون بزاف في الامتحان الوطني، حاولوا تركزوا فيها مزيان. لا فونكسيون قلنا كرواسونت وهادي راه جي هي اف، يعني هادي بحال غتقول اف ديال موان فيني زيرو، عادي جدا. وهذا ديجا حسبناه، يعني قلنا هي زيرو، هو زيرو ان، عادي جدا، هو 0 1. دونك ليماج لا فونكسيون جي موان 1 ديفيني على الانترفال 0 1. فوالا دابا السؤال اللي موراه حنا جاوبنا على التخوازيام ا. دابا بي يطلب مني نحسب لا فونكسيون ريسيبروك. دونك هاد لا فونكسيون ريسيبروك كنمسح هادي. دونك دابا راه الجواب واضح عندكم، وقفوا لا فيديو باش تنقلوا الجواب واللي عاوتاني كملوا. واضحه جدا الامور. دونك هنايا دابا قلنا غنحسبوا جي موان 1. لاحظ معايا ديما ملي يعطيكم هاد الكالكول جي موان 1 كتفيكسي دو زاليمون، كتكتب سوا اكس ابارتيان جي، كتفيكسي اكس في الجي ديالك اللي حسبتيه، اي ايكغيك ابارتيان اي، تيل كو، بحيث الا كانت جي موان 1 حنا كنقلبوا على جي موان 1 دو اكس، داك جي موان 1 ديال هاد ليليمون اكس، لان جي موان 1 راه ديفيني على الجي، دونك داكشي اش كناخدو اكس في الجي. الا كانت جي موان 1 دو اكس اكزاكتومون هي ايكغيك، كتكتب له ايكيفالون ا دير كو اكس est égal on a x est égal g de y. هي لا ديفينيسيون ديال الفونكسيون ريسيبروك. كتحاول تقلب لي الاعداد. الا كانت جي ديال جوج كتساوي 4، جي موان 1 جوج كتساوي 4، فان جي د 4 كتساوي جوج. اذا راه واضحه الامور. دونك كنحسب هنايا
السؤال المطروح هي منين نجيب الجي إيكغيك؟ سهلة جدا، نمشي هنا تعوض بإيكغيك لأن إف هي الجي. دونك هنا هي إيكغيك أو كاري على إيكغيك أو كاري بلوس أن. أتونسيون راه شي تلامذ هنا كيخطئو، الجي إيكغيك كيمشي كينقل هادي كيعوض غير في وحدة ما كيعاودش لتحت، إلا غلطتي راه كتجي كلشي خطأ. دونك هنا بحال عندي واحد فاريابل كنقلب عليه، نحل معادلة كنقلب على إيكغيك لأن حتى جي موان زان دو إكس هي إيكغيك. دونك غادي نقلب على إيكغيك. لاحظ معايا الطريقة واضحة جدا، أنا نرد هذه اللي في المقام كلها كترجع لهيه. دونك إكس عامل إيكغيك كاري زائد واحد تساوي إيكغيك كاري تكافي. غنشر هذه إكس إيكغيك أو كاري زائد إكس وغنجيب هاد إيكغيك كاري لهنا ناقص إيكغيك كاري كتساوي زيرو. راه واضحة، نشرت هذه وجبت إيكغيك لهيه تكافي. أنا باغي الإيكغيك غنعمل بها إيكغيك أو كاري وغنعمل بها هي هنا وهنا. دونك هنا تبقى لي إكس وهنا موان زان بلوس إكس كتساوي زيرو. هاد إكس غنديها لهيه دونك تكافي أن إيكغيك أو كاري عامل إكس موان زان تساوي ناقص إكس تكافي أن إيكغيك أو كاري كتساوي موان إكس على إكس موان زان. هنا خصني نستوبي نتأكد أن فريمون إكس راها كتخالف الواحد. راه لاحظ الانترفال إي راه حنا خديناه هو واحد زيرو واحد زيرو واحد خديناه. الانترفال عندنا الانترفال إي وعندنا الانترفال جي. الانترفال إي خديناه هو موان لانفيني زيرو والانترفال جي هو زيرو أن. فوالا هادو راه حنا حسبناهم اترافيغ ليكزيرسيس. دونك هنا راه إكس ديفيرون دو أن كتخالف واحد باينة لأن إكس راها إكس فين قلنا في الجي يعني راه كتخالف واحد باينة، ها هي خارجة لواحد من هنا. دونك عندي الحق نقسم. دونك هادي نقدر نقلبها نردها هي إكس نضرب في الموان فوق تولي إكس وتحت نضرب في الموان تولي أن موان إكس. فوالا دونك هنا لا غاسين دو. دونك هنايا غادي ندير الغاسين مع الكاري. دونك غاسين دو إيكغيك أو كاري سيت إيكال. دونك هي لا غاسين دو إكس على أن موان إكس. فوالا دونك أن موان إكس. فوالا دونك هنايا لاحظ خصك تأكد أن هادي راه بوزيتيف. لاحظ معايا إكس راها في زيرو أن موان إكس تولي في موان زان موان إكس تولي في موان زان زيرو ولا زدتي لها واحد راه غتولي في زيرو أن حتى هي. يعني هادي بوزيتيف عندي الحق ندخل الغاسين. دونك هنايا نورمالمون غتولي بالفالور ابسولي توجور. رد البال يعني هذا هو التريك ديال هاد ليكزيرسيس لأن الغاسين مع الكاري بزاف ديال التلاميذ وصلوا البكالوريا ومازال تيسحاب لهم راه الغاسين كيمشي مع الكاري. أي كيمشي ولكن في الحالة ديال كيكون داك العدد بوزيتيف. دونك هنايا غتبقى لنا لا غاسين دو إكس على أن موان إكس. دونك هنا علاش درنا الفالور ابسولي؟ قلنا ديما لا غاسين دو إكس أو كاري هي الفالور ابسولي دو إكس، هذه ديما معروفة. دونك هنا كتعطيني دو كا، إما غناخد إكس. هنا خصني نعرف واش إيكغيك بوزيتيف ولا نيجاتيف. لاحظ معايا الفالور ابسولي دو إيكغيك. لاحظ معايا شنو خديت إيكغيك أنا سوا إكس أبارتيان جي إيكغيك أبارتيان إيكغيك راها في الإي إيكغيك راها في الإي. فوالا إيكغيك في موان لانفيني زيرو. أنا ناخد موان إيكغيك موان إيكغيك إيكال هي لا غاسين. علاش درت موان إيكغيك؟ هذا السؤال مزيان يطرحو التلميذ. علاش درت موان إيكغيك؟ لأن قلنا الإيكغيك راها في موان لانفيني زيرو لأن قلنا إيكغيك في إي. فوالا دونك هادي شنو غتجينا؟ إيكيفالون أكبر من إيكغيك هي موان لا غاسين دو إكس على أن موان إكس. فوالا دونك لا فونكسيون ريسيبروك شنو هي؟ فونكسيون ريسيبروك يمكن لي نمسح دابا هادي راه واضحة دابا باين ليكزيرسيس. دونك لا فونكسيون ريسيبروك ديالي دو جي موان زان دو إكس اكزاكتومون هي إيكغيك اللي لقيت. دونك هي لا غاسين دو إكس على أن موان إكس. فوالا كيلكو سوا إكس أبارتيان جي. السؤال الرابع قالك مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكالا اكس عندها او موان اون سوليسيون الفا في موان زان ان. دونك هنا كنابليكي راه باين غير يقول لي مونطري كو ليكواسيون ادمي الى اخره. كنفكر انني خصني ندير تي في اي خص لا فونكسيون تكون هنا خصني نرد البال واش او موان ولا اونيك. كانت او موان كندير لا كونتينيتي وليماج ديال هادو ليماج د هادي ليماج دو ا في ليماج دو بي خصها تكون صارت زيرو. كندير برودوي. الا كانت عندي اونيك سوليسيون خصني ندير هنايا نزيد لا مونوتوني. دونك هادي التي في اي راه واضحه. دونك بعدا قبل خصني نحط بعدا لا فونكسيون لان ديجا التي في اي كنعرفها غير اف شي حاجه كتساوي زيرو. دونك غنرد انا الاكس لهنا وغنسميها شي اش دو اكس اون بوز. هادي اول فكره اون بوز اش دو اكس
هي f de x moins x. Voilà. Donc la continuité de h هذه بحال on a هي واضحة أن f de x égale à x راه équivalent à dire أن f de x moins x كتساوي 0 راها équivalent à dire que h de x égale à 0. Donc باش نابليكي TVI على f خصنا نابليكيها على h. خصكم تردوا البال هاد التريك. Donc هنا la continuité de h continuité de h h راها كليغ راها continue لأن f continue ou x continue. Donc h continue et continue h est continue sur R comme somme de deux fonctions شنو هما دي deux fonctions الأولى هي f de x والثانية deux fonctions x et x ديالنا moins x de deux fonctions continue sur R, en particulier sur l'intervalle, en particulier sur l'intervalle demandé, moins 1, 1. Voilà. Donc la continuité, c'est la condition f, h, f, يعني h de a fois h de b. a هي moins 1 والb هي 1 خصها تكون صغر من 0 هذه. دونك اون غنحسبو h de moins 1 h de moins 1 شنو تحسبها هنا عاديه جدا. h de moins 1 قلنا غتحسبها. دونك شنو هي h de x؟ دونك نكتبو بعدا h de x. قلنا h de x c'est égal دونك هي x au carré على x au carré plus 1 moins x et h de moins 1 شحال كتساوي؟ دونك هنايا 1 sur 1 plus 1 plus 1. Voilà, لأن هنا moins 1. Donc هنايا 1 demi plus 1 c'est 3 demi. f de moins 1 يعني h ديال moins 1 h de 1 plutôt. Donc h de 1 شنو غتجينا؟ دونك هنا نفسها يعني 1 plus 1 وهنا كاينه moins 1. دونك هي 1 demi moins 1 دونك هي moins 1 demi. دونك لاحظ معايا وحده بوزيتيف والاخرى نيجاتيف. دونك ملي كتكون وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف البرودوي ديالهم كيكون نيجاتيف. دو h ديال moins 1 fois h de 1 راها صغر من 0. ايوا صافي ساهلت. ها لي دو كونديسيون. قلنا لو كان زايدين لنا لونيسيتي لو كانوا زايدين لنا يعني بين ان il existe unique solution يعني كاين واحد لونيك سوليسيون. هنا ما عطيناش لونيك سوليسيون. دونك كنقولوا d'après TVI théorème des valeurs intermédiaires l'équation h de x égale à 0 admet au moins une solution alpha اللي كينتمي للانترفال moins 1 وحتى لهنا كيكون سهل هذا ليكزيرسيس هذا. جيسبر كو انكم تكونوا فهمتوا هذا ليكزيرسيس هذا. بون كوراج اي السلام عليكم.